كل انتصار نحققه في جبهات القتال ويعم الأمان بعد تحرير المناطق المغتصبة، تأتي الوفود من نوعين: نوع صالح ونوع طالح. النوع الصالح هم المواكب الحسينية التي تأتي بالدعم اللوجستي من ماء وغذاء ودعم مادي ومعنوي. أما النوع الطالح هم المتصيدين بالماء العكر الذين يضللون الجكسارات ويجلبون معهم الكاميرات ليسرقون الانتصارات. لنا معهم وقفة وهي رسالة. الشدة من خلصت كسر في النفاق، وقعدت الوادم تسولف على المجد، ولن هجتني مسركلة من كل مكان. الحر تعنى يريد يشمخ والعبد، وناس كاتلها الظما وحر الشموس، وذولا جون وجوههم تنضح برد. شو بعدنا نهت وتعبت جاسموه، وكلوا حق النام بتراب اللحد. مخلصة مخلصة مخلصة، والدخانة يعمي الزير صار، وما ادري كم عنتر شفت مو بالحشد. يا داعش يا داعش، قل لي هم شايف هذول؟ بالله حاكي نرد نشدك وانت رد، وانا محسب حسابها وماشي بعيد. غير حيدر ما برز لك يا ابن ود، يمشي ويردم العقرب شي خبيث وشي خليفة الحي ابد ما تمشي جد. ملون ملون ومالك وجه بالموزمات، بكل جحر نلقاك نازع لك جلد. وانا ثوب منقع دمع ودم اخوي، العلى فراق قلوبنا انمردت مرد. وهسه جاني الضام راسه يريد يصير، وهيك يتخوصر ويوقف بالعجد، يريد يتشلب على اجساف الاسود وياخذ العافية القرد وابن القرد. والله لو ما المرجع وحكم الحرام، ولا هذا اتفاقنا تسرد سرد. لو ما المرجع وحكم الحرام، ولا هذا اتفاقنا تسرد سرد. الليل ما اخذنا جمل عف الضمير، والوقف الحسين ند يلقانا ند. الزبدة طلعها الوقت من خضنا حيل، اللبن مو كل ساعة يطلع بيه زبد. ذولا حشد الله الأبات الغالبون، ذولا قط امثالهم ما تنوجد. العالم بأسر انبهر، والكل يقول لا عقيدة ذول لو لا تعتقد. الناس زرع الله وأبد ما منها راي، الما يحصد اليوم باكر ينحصد. الكل يمر هالموت بس حشد الله لا، بلا ياه يموت بيهم ينولد. بكل ركن تمثال نصبوا الكل شهيد، القاع هاي تخلدت بأهل الخلد. شرد اسولف عن مجاهدنا وش اقول، شرد اعدلك عن مجاهدنا وش اقول، وخاف اقصر بحقه يمك من نعد. القاضي وقته يدور خبيزة حلال، بهذا عمره وشيبته وتلقاه يكد. وين تلقى اللي نهش جسم الرصاص وروحه فدوى يصيح عينك على الولد. هذا نسل الحمزة صياد الاسود، وهذا ليث الغاب وبقلب الجلد. هذا كلهن خاضهن مؤتة وتبوك ودم بدر وحنين يشهد لو احد. العالي شانه بلا سبب يتعاد اكيد، كون ما ناجح ابد ما ينحسد. حقه يطمع بي المعلمع لطيف، حقه يطمع بي المعلمع لطيف، يطيب عطرش ما يطحنون الولد.